بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Panjang kalma astaghfirullah rabbi min kulli dhanbin aznabtuhu amadan aw khata'an sirran aw alaniyatan wa atubu ilayhi min dhanbil ladzi a'lamu min dhanbil ladzi la a'lamu innaka anta alamul ghuyub wastaghfiru dhunubi wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ऊंची आवाज से बड़ा करना. आखिरी सूरत सुनाओ, सूरतुन नास. أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ऊंची आवाज से पढ़ो. ऊंची आवाज से. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. ऊंची आवाज से. من الجنة والناس. صدق الله العظيم. शफीक शीशम कलमा सुनाओ. اللهم إني أعوذ بك आखिरी सूरतुन नास सुनाओ. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من
अब्दुल आदि आखिरी सूरत सुनाएं। जी आवाज़ से। قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس जी शम कलमा। اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والغيبة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. आखिरी सूरत उन्नास सुनाओ। سورة الناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس صدق الله العظيم.